بتعرف شو؟ انت حلو كتير ومهضوم. Bonne nuit. Bonne nuit. وينك لهلا؟ مع رفقاتي. هذا المنظر اللي راجع فيه بشع ومو لعمرك. لك انت شو عم تعملي بحالك؟ ما عم بعمل شي. شو عم بعمل؟ يلا غسلي البسي بيجامتك ونامي. بكره بس تصحي بنحكي، لانه مستحيل احكي معك وانت بهي الحالة المقرفة. يلا.